السلام عليكم الشيرات، ان شاء الله تكونوا بخير، صحتكم تكون مليحة. اليوم ومن جديد رانا في toujours marché تاع بالرباح، بصح ماشي VIP، بالرباح القديم. هذا حانوت يبيع غير البدعيات. كما تعرفون داك راه قريب الموسم تاع ها جاي moment تاع العيد الصغير وكاع، كاين الناس اللي تبغي توخر على بعد، donc بغيت ندير لكم les modèles اللي راهم توالا هاد الايامات. j'ai essayé باش نكثر لكم بدعيات باش يكون عندكم le choix. هذه هي باش تشرو على خاطركم. donc شوفوا كيما هادي دير واحد 180 normalement، عنده بدعيات شابين تاع قيمة. كاين ثاني كيما هكا في le rose، كاين في ال grenat، كاين كيما هاك في ال noir، كاين في ال bleu. ثاني هادو بدعيات كاع كيما هكا. كاين ثاني هاك. كاين كيما هكا. هذا عنده بزاف بدايات تاع قيمة. كاين ثاني هكا. عنده ثاني les caftans، عنده ثاني الملايات كما راكم تشوفوا، وعنده les caftans. donc سقسيته على le prix، قال لكم هاد les caftans هنايا يقلعوا من 1,400,000 حتى ل2 ملايين. راكم تشوفوا هاد les modèles. والبدعيات قال لك كاين تاع 400، 500، 300، 200 كيما اللي وريتهم لكم برا، من 200 وطلعوا. وراه عنده ثاني الملايات تاع القيمة، و au même temps ثاني عنده الصبابيط، عنده les foulards اللي ها باغية الشال تاع قيمة تلبسه في العيد مع جلابه ولا ملايه 350. عنده ثاني عنده les déshabillés كيما هكا تاع العرايس. وهنايا الكراكو قالنا 5 و200، قال لك 5 و200، وكاين تاع 6 و200، وكاين تاع 400، 4,900,000. انا عجبني هذا بزاف. شحال كيما هذا؟ هذا في الحر قال لكم 5,200,000. راه عنده هنايا كراكويات كاع les couleurs. نزيد نوريكم هذا هنايا، شوف كشباب هاد la couleur. ايا من 5، 4 حتى 6 ملايين. كاين ثاني هادو الفوق هكا، عنده ثاني هكا les caftans ثاني simples، عنده ثاني هكا. وهنا نولو البدعيات تاع القيمة، اللي تبغي حاجة تاع قيمة chargée راكم تشوفوا هكا. كاين ثاني ف le rose، كاين ثاني هكا فوقيات كيما هادي الفيغ هكا فوقيه. شحال تحتي؟ 3 و300 في هذيك. هادي 3 و800 قال لكم. هاي هي، شوفوا كيفاش شابه حره تاع كرسي، شوفوا شحال شابه. كاين ثاني هكا في ال blanc تاع جوهره ثاني، قال لكم هادي 4 و700 هاك. كاين بدعيات هادو تاع قيمة العيد اللي راهم كيما هكا. البدعيات هنايا شحال؟ 400. 400. حتى لهنا 400. قال لكم شوفوا من هذيك الاولى ال bleu nuit حتى لهادي هنا ال grenat 400 mille. هادو راهم توالا tendance. 520. 520، وفيها شوفوا الرشمه اللي فيها حتى لتحت 520. شوفوا ثاني هذه. 450. هذه 450 mille. شوفوا كي دايرة في les manches. ارماس. وهذه ارماس. 400، 520. 520. 470. 400، 470. 520. شوفوا هذه شحال شابه، 520. شوف شابه هذه، جاية كي رايحة، ما عرفتش تبان معايا في الكاميرا، رايحة rosé هكا، جاية واحد la couleur rose والرشمه واه. 450. هذه 450. ارواحوا الشيرات، ما تراطوش l'occasion، ارواحوا جهزوا، واللي راها بعد العيد قريب وخرو ما داروك صوالحكم شي دقيقة ساليه. هكا 680. 680. هكا 690. هنايا 690. 850. 850. وهذا caftan، هذا 850. ثاني جاي هذيك العفسة تاعي اللي راهم يديروها في اليدين، جاي large وجاي محلول حتى لتحت، والرشمه رايحة حتى لتحت. شوف كي دايرة ال dessin تاعه. وهذا تاع عروسه في ال blanc شحال؟ هذا تاني قال لكم 850 mille. وهذا عيد قال لكم فقده وكاع، اللي تبغي حاجة تاع قيمة كاين. والملايات تاني راهم كاينين، هما الملايات راه كاين كل شيء. ها شوفوا هذا ال caftan vert شحال classe، هذا عجبني بزاف صراحة. شحال le prix تاعه؟ هذا 22. هذا 22. شوفوا كيش بيه. وهذا 1950 marocain. Donc هذا الحانوت راه في بالرباح premier étage. هذا تدخلوا عنده كي تطلعوا الدروج directement منا وتجو داخلين، صاي تجو داخلين عنده. ها هو شوفوا هذا هنايا la vitrine، هذا هنايا تدخلوا منا تجو طالعين دروج، عنده زوج دخلات، دخله من ودخله من. هذا راه عنده كلش كاع شي تسحقوا راه عنده عند الباب. هاي donc شوفوا هاد le caftan هنايا، هذا شوفوا كي داير، شوفوا كي داير يهبل. Donc عنده زوج تاع الدخلات باش ما تتخلطوش في بالرباح في ال premier étage. الشيرات ان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo، ما تنسوش ديروا لي abonner، j'aime، وان شاء الله في فيديو جديدة. ما تنسوناش partage وفعلوا الجرس باش يطلع لكم كاع جديد.